عندك لابتوب أو حاسبة وتريد تصنع منها مصدر رزق أو تكتسب مهارات تميزك عن غيرك؟ ايش رايك تجي ويانا ونعلمك إحدى المجالات الأكثر طلبا في السوق، مجال صناعة فيديوهات ال motion graphic والإنتاج المرئي بشكل عام. نقدم لك كورس إنتاج مرئي متكامل متكون من 3 مستويات تتعلم به أسرار صناعة فيديوهات ال motion graphic، بالإضافة إلى كيفية إنتاج محتوى مرئي صوري احترافي بأقل الجهود. طبعا مجال ال motion graphic هو أحدى المجالات الأكثر طلبا الآن من ناحية الإعلانات ومن ناحية المحتوى التعليمي، وحتى وإن كان محتوى ترفيهي ممكن أنت تصنعه عن طريق هذا النوع. شنو تنتظر؟ تعالوا سجل في الكورس اللي راح يقدمه لك المدرب محمد المنصوري مدير شركة السربال للإنتاج الفني برعاية منصة عالم بهاء الاحترافي، المنصة التدريبية الأكبر في العراق.